مريم تكميل الألم آمع وكيل نخاف الأخرى
شو حاله ولو راوى الروح القدسية من عالم معظم
ويتاخم خللت مليت كل عضوانين وخطوين دت مار ورو يدخل وروح قدس العالمين آمين اجلسوا وانصتوا إلى نبوءة إشعيا بارخمار. هو ذا عبدي يعمل بالحزم ويتعالى ويرتفع ويتسامى جدا، كما أن كثيرين سيدهشون منه. هكذا يتشوه منظره أكثر من الإنسان، وصورته أكثر من بني البشر. هذا يطهر أمما كثيرة، وعليه يسد الملوك أفواههم، لأنهم رأوا ما لم يخبروا به وفهموا ما لم يسمعوا به. من آمن بمن سمع منا، ولمن أعلن الذراع الرب. نبت كفرخ قدامه وكجرثومة من أرض عطشة، لم يكن له منظر ولا بهاء، وإذ رأيناه إلا منظر له أنكرناه. مهان ومخذول من الناس، رجل أوجاع وخبير بالآلام. صرفنا وجوهنا عنه وازدريناه فلم نعبأ به. يقينا هو أخذ آلامنا وأوجاعنا هو حملها، ونحن حسبناه معتوها ومضروبا من الله ومذللا. وهو يقتل لأجل خطايانا ويذلل لأجل آثامنا. تأديب سلامنا عليه، وبجراحه يشفى. جميعنا كالغنم ضللنا، كل واحد منا مال إلى جنبه، فألقى الرب عليه خطايا جميعنا. تقدم وتذلل ولم يفتح فاه، كحمل سيق إلى الذبح وكنعجة أمام الجزاز. كان صامتا ولم يفتح فاه، من الحبس والقضاء أخذ وجيله.
نصفه لأنه انقطع من أرض الأحياء ولأجل أثمة الشعب دان إليه. أعطى المنافق قبره والغني في موته على أنه لم يصنع إثما وليس غش في فمه. والرب شاء أن يوفعه ويؤلمه، جعل نفسه ذبيحة إثمه ليرى ذرية وتطول أيامه، ومرضاة الرب تنجح على يده. ومن علاء نفسه يرى ويشبع بالعلم ويبرر الصديقين. هو عبد لكثيرين وهو يحمل خطاياهم، فلذلك اجعلوا له نصيبا في كثيرين، وللأعزاء يقاسم الغنيمة، لأنه ألقى إلى الموت نفسه ومع الأثمة أحصي، وهو حمل خطايا كثيرين ولاقى الأثمة بار حمار. شلون ويوث الدانية البار حمار كدانا بصلوي بقيارة قناية دي وحطاها تعمد بإسرائيل كم حلق مطلاب دي قامت مريا آلها اللي طورة قديشة دالها كد أنا محكوي بصلوثة قورة دغزيلي بحزوة من قميثة فير وثيل مشمية قرول الجيبي بزونة قربانة ادبر ماشي وثيل محكي لأمي ميرطالي دانييل دا بلطلي دمال بنو خد فهمت شو رايد صلوثو بلطلة تنيثة وانا ثيلي دميذنو خم سبب مشاهد متخمل بتنيثة ومدقق بحزوة شو إيشا وعى بتفيتي اللي تعماديو اللي دماث قدشو الخلاصة قناها الكمالة احطاها تشواقة عولة المثوية حق دي من أبد الكمالة حزوة ونوية والمشي حق دش قدشين وديادت وتفهمت من بلط التنيثة لدقارة لبناية أورشلم والإثاية دمشيحة ملكة شو أشاوعة وتريو اشتشاوعة بالدائر بتبان الأورشلم شو قديع وصارايات ديع الكاملوث الزونة وباث تريو واشتي شاوعة بتباش طيلة مشيحة وليلة ديع ماذا تقشة بتخروة أمد ملكة دآثة وخرطة بطوبانة وقو خرطة الشر بدهوية أخروة خرطة بتمثبت وصية كبيرة خشاوعة وبلقشاوعة بدن باطل ودوحثة وقربانة قوة هيكلة بدهوية شبلوثة وتخبلتة والخرطة الزونة بديامة خبلتة بارخ مار قبل صلوثة شرايب بعيش لموها بصري عينا ويا عزاديقي وإثنى والمشمع النون نطعم من أرعد رنون من عالم وذم العالم
صليش لا معمد وابخ يم دبرانة حكيمة وخالة معجبة بقيالة بيثة يا خزن طرب ثدق مجرى كل عون وكل طوة بمرحمان وثوخ كم شبل باخ بثول يا ماريحون مراحم لن يغدي العاضف كل عدانة يا مارد كول بابا برونا وروحة قدشة العالمين ورز شليحة قرت دلوات قال طايح حاي بارخ مار شيخ محاكر وغيباني قديشة ووضخ ونصبيح إن أخني تكبخت بيشم صدق بمشيحة فشلان خزية هم أخني حطاية بدا مشيحة خدامي لدخطيثة خسلة بسبب إن أؤمن دي دخلولي بنايا قاخرتا مخويل لقياني يهديلون بتوارى فقدانا أنا ناموسة مثلي تخاهن تآلها وأمد مشيحة ومصليواد من دها ليون أنا بخاي إلا مشيحي بخاي بقاوي ودها ديون بخاي بغرة بهيمانوثاد برد آلاهي وبخاي آوات كم بإيلي هو اللي جاني حم بدالي لقضل من نعمد آلها بسبب أنيلا من ناموسة زدي قوثة بدا مشيحة بلاش مثله يا نقصان عقل قال طاية من يحسم لبقوخن غدي قديل صيرة سيارة قام ينوخن يشو مشيحة صليوة هذه بس كيبن ديذن من نوخن قالوا من عواد الناموسة شقلوخن روحة يمن شمعتت هيمانوثة هذا هاوتن سخلة مشريلوخن بروحة ودها بغرة كملوتن بدم كل أومندي البطيلة مصيبيروخن وخازي هاي والبطيلة مؤاوده هو اللي بقووخن روحة كآوث بقووخن خيله هذه من عواد الناموسية اللي يمش ماتت هيمانوثة ديغدم مهمن أوراهم بالاها وبشلا هذه خشوتها طالع صديقوثة يذوءن بدم أندي لي من هيمانوثة آني ليال دوراهم بيدي ذيل آلاهم قميثة تقو هيمانوثة كبيشي مصدق عمه قدم لهم بشير أوراهم ديغد ميرك ثاوى قديشة بقاوخ بيشي مبرخ كل عمه بدم مهيمن بيشي مبرخ وأوراهم مهيمنا واخني مشيحة كمساونا ملوثد ناموسة واهو بشلم بدالا لوثة بيدي لك ثيوة ليطيل كل آود باشم تلتي القيسة عم بهوية بركث دوراها بيشو عمشيحة واخني بشقله قول دروحة قدشة نعم دمارا نيشو عمشيحة هويا متكلوخنا خنواثي آمين قديش أدمراني شو مشيحة كاروزوثا أدلوقام قردر ليلي شوم قل ديوان ليح ما خيوال الفافح ومريوا منابي منك ما خيلوخ من ديان خن كبير مقدبي وامري والليح وكدب هي رجمع ليس ورابط كانوا كثا وكم مسقيل لك نشتاي وميري طالح إني وتاي تمشي حاي مرطالا مرطالين أمر النوخون لكم هيمنوتن اللي
ونم بقر النوخون لكم جوبوتولي ولكم سيبوتولي من دابها وبردنا شيتي ومن يمن تخيل دالا ميري كلاي بدم آيد برداله هيوت ميرا طالي شع أختن كمروت داني ون ميري وتماق لزميلا ساذي بيدخني شميلا منكم ميح وقملة كل يحكي شاي كما في للقبد بيلاطوس ومشوريلي بدرايا ببختو ثلح بمارا هذي غزيلان دي لما طعو يا عمديان ولك شاوق دياوخ ريشي ثتا قيصر وكامر لقياني احدي المشيحة ملكا بيلاطس كم باقير ومير طالي حايتي وتملكد وذاي مير طالي حايت ميرو مير بيلاطس طرابت كان وتكنشا أنا لك خازن سبب من دي لداذي قورا أنا معطي وأمري وكم جاغش لعمديان كديل ملوب بكل يهود ومشوريل من قليلة ولاخا بيلاطس كد شميل شمد قليلا بقير دينيلا ذقورة قليلايا وكدي ذيل ديلا من خوش سلطان دي هيرودس كم شادير القيبد هيرودس بيد ويورش لمباني وماثا وهيرودس كد غزيلي شعب صخلة كبيرة بيتك بايض خازي والي من زونة يريخات كشامي واللح من ديان كبيرة مرجيوات خازي من نحخاجي بوثا وكم باقيرة تنياثة كبير ويش على مجوب لمندي ورابط كان وقراي قيمي واب بدراية بيبختوثا اللي عفقشيوثا كم مسليلي رودس وعسكراثيح وتا مسخور بقاويح كم البشي لجلة قرمس وكم شادير القيبت بيلاطس بو يوما بشلي خور بيلاطس ويرودس مدوغ ذاذي بيدت ودش منو تمقم ديغ بينا ثاي كتول والي الكرسي ديح مشو ديرة بختي حميرة طاليح ما تخموز الديقة بدانا كد يوم بخلمي كبيرة بني طالح قريل بيلاطس رابط كان وريشان دعمه ومير طالي مقم لوخن قام ياذي قوراغ دي قديل بشغاشة عمدي يوخن أنا قاموخن محقق لي مني حسبب من دي لغزيلي بذقورة من كل ما دك شاكوتن الليح وهم لا يرودز بيتكم شدرن القيبيح ومبوينا دليلة وإذا من دي خاشخ الموثى بدا ما نمت بن مسيبن بيدث وعادد مسايب طالي خبيثة معيط كل يحكي شوميرة شقول هذه مسايب بربا آوات من سبب البالة وقتلة جبريل بمذيتا شيتي وبيث داسر قاخر تمحكي لما بيلاطس بنيته دمسايبين شع وانا معيطي وامري واصلول واوقات الله ثمير طالاي مخروطة وذي لاذيم لغزيلي بقاوح من دي سبب دي لخاشخ تموثا بدا ما نمت بالنوم سيبنا أنين بشمعطي وابقى العلويا وطلبي ومن حصالوا له وعشن قالي وضرابت كهنم بيلاطس كد غزيل دليلة فايدة لا من دي بالكل بزيادة شقل ما يوم خل الليدات يحقم كن شوميرة أنا زكاي وين من دم داذي زديقة أختنك يا ذوتون جوب لي كل عم وميرة دمي حلا والديالان بيلاطس بقذ لدويا طلبت يمسيب لطاليا ود من سبب البالة وقطلة شيتي وبيث داسر اود اطلب لاي ويشوك مسابي للعجبوني كدانين مبولي حريلي شمعن قيورينايا
دي وبثايا من ماثا ودريلي اللي عصلي والطان بصري شوع آثي وبصريح عم كبيرة وانشدي يوم عدود وببخايا الليح بثل اللي شومير يا ابنا ثدور شلم لباخوتن اللي إلا بخون لقيانوخن ويا ديوخن دهوي ليباني وماثاد بقاوي بدمري طوى العقراثة والكساثاد لمهويلاي والديد واثد لممصلي إيقام شاروت بمارات طوران بولن اللان تارم يا ثم كاسولينان إن بقيسة الإيلان كوذي ما باو بويشا بثاي وأمي حتريخن عواذد بشتات بشلا يقطيله كثيلا الخادك ثات كمريلا قرقب ثات كم صلوين تامواون عواذد بشتام خامن يمن ذيح وخنا من شبيح إيش عمير يا بابا شقطالي دلك يا ذي ميلي بواذا وليلي جليح وشتلي ليذ وعم قيمي وبغزايا قلود اللي حمري شان وبمارا خلص لخ النشدم خالص قياني حني لا ومشيحة قويا دالام مسخري وبقاوي حم عسكراثا كدانين بقراوة الليح ومقرو طاليح خالو بمارا إنايتي ود ملكدي وذايم خالص قيانوخ وثوى مكثوتا لعلم النحبيونا ورمايا وعورايا داذي الملكة ديه ذايم إلا خامن داني عاذد بشتادي وصلي من نيح مقادب واللي حوامر إني وتايت مشيحام خالص قيان وخم خالص لنا مخني جوخ لبقاوي حوري حمير طاليح مالك زدت من آلاك ودي ودم آيد بذينا واخني بكينوثا دخدي وخوخ شيخة دخدي وذلن بشلن بريه وهذه ليلويذا شخروتا مير طالحي شوع تخوري يا استاذي من داثن ملكوثوخ مير طالحي شوع محقا كمر طالوخ اديو مني بدهاود ببرد عيسام وثواب ساعة الشت وبريل خشكلرا كل حول ساعة الشيء شمشخ شكلاب وعدان حست ردايك لجق لتري بلق من العيل وللتيخ ورمز وعزعلا وكيف بقيلي وقورة ثبث خلاي وبغرة كبيرة قديشي عندي وميثق ملا يبلط لا يباثرق يمتيح ويري المذيتا قدشتام بشلي خزيتا كبير ورب مواوني وامي عبن طاري شوع كد غزيلي زعزع ومن دي دبريلز ديلي كبيرة وميري محقا ذي بردالة هوا وعسكراثا كد صلولي شوع شقل لي جلي حكمو ذي لي بسامم سهمات كل خامن عسكراثا وشقت حايا ديوا دلخياطة كل حسقرتي ومن العيل ميري خاتا خنا لك جيق أخلا إلا بتشيت أخذ وإلا احتمني بدهويا وكمل لك ثاود ميري ليلي جلني بينا ثي ولد وشتي شت لي ذوين هذه وذلي عسكراثا وقيمي والقيب ضصلي ودي شو يميح وخاثد يميح ومريم تقليوب ومريم مغدليتا ويشعك دغزيل يميح وانت تلميذا وتكبي والدي وقيمة ميرتا يميح يا بختا والبرونا خميرتا تلميذا ولا يموخ ومن دي ساعة كمشا وقلو تلميذ القيبح بطراني ذيلي شات كل من ديك ملة وتتكامل كثاوة ميرة صهيا
وثوى ما نمل يا خالا وانا نملي ليس فنجة من خالا وكم داريل لتزوبا وكم مقروي للكم حكدش قلا وخالا يشومير هولك من لا وكبل ريشيح ومسوبيل روحيح داي بدروتي واميري لبيشياني بغر نصلي ودياي بدي لشبثة صبرا ويوم تشبثة يوم رابي واطلب لي من بيلاطس توري شاقداني ذصلي ومن خفي لي وثيلي عسكراثا وتويري شاقد وقما يدو خنت بشلصلي ومنيح كثيلي لي شوق زيلي دي لميثا ولا تويري شاقح إلا خامن عسكراثا كما خيل بدبني بحربة وعدان عبلط لدم ومايا ووادق زيل السذل وحقي لا سادو ثيح وآونك يا ذت حق وثمير ودهم أختن مهيمنوتون وهذي بريلا تتكامل كثاوة دمير قرملك بايش توير بقاويح وكثاوة خن دمير بيت بتخيري باود اخرز لي باثراذي او سباود مرم فاطلب من بيلاطس بيدي وتلميذ ديشوع ومطاشي ومن زوثة دوذايت شاق البورة ديشوع بيلاطس وثيلش قل بورة ديشوع ثيل امني قاديموس آود ثوام قمد القيب ديشوع بليلة مثيل محون الطدمورة وبسمة مخمار طلب وش قلي باردي شو كم خذيل بكتان وبسمة دخدي العادد هو ذايد القوري وثوى بيدك ثات بشلصلي وابقى وحيشوع خقنثا وبيقنثا قورة خاثا ناشد لي وادري ابقى وح كم داري لي شوتا ما بيت شبثا بواري بيت قروتي وقورا وشوحا لا من عيد قم كل
كثرة دان حيث الوثمي وخرز سورة طاولنا وشاثا دحيذا ويبشي دوش ما فيه إث السيح وراثا وقتلي قتل القاطل
شيخنا والويش ولو خريوثا كل برياثا دوسقي بوثي اثع زازرو حاني رمزا داويك لأنن لنسيب نلصى لو
ذو موتي صراق وناحم مثل مكسانوث الصالو الحلمان يا دواء قديشي مار فرانسيسكو مرارا بابا بدرومي مار لويس قاثوليقا باترياركيس ومار ميخائيل ابسقوبا مترابوليطس وعلى الكلهون بناي تشمشتو يوم باعينا مناخ مارا نذرا يا لا هي رحمانها ودور رحم مدبر الخول باعينا مناخ مارا نذرا حمال هياد وشميا شبحوي ما لا خين ورب موتي
ورآذ كمرات بقطلي وذبصحت بقيمتي هي باعينا مناخ ماران ذراحم علي راعيا يا دشلمنا وشحلاب عاني وبرقة بذمي بروق مر حيين من بيشا وذراحم علين ماران ذراحم مصالح شلام عمان مصالح وطلبخ من على مرض كل ترشامي بقالات صلوثان وقابل مطلبان ومراحم اللان بدل عيتا قد اشتقى ثولي قيد آخا وبكل أثرى مصالح وطلبخ من على مرض كل تاشينيح وشلاميح شارب قاوة والخلص تدعى الماء بدل بابا واثان بسقوبي مصالح وطلبخ من على مرض كل تتقيمي بريشد مرعيا ثايد لا إيبا ودلا قزاند كل يوماث خاياي بالزودان بدل بسموثة بابا واثن قديشي مار فرانسيس كمرا ربا باب درومي ومار لويس قاثا وليقا باترياركا ومار ميخايل بسقوبا مطرابوليطا مصالح وطلبخ من آلها مارت كل تد ناطيرا ومقم لاي بريشات كل مرعيا ثاي تد مرئي وخدمي ومحضري تامر يا عماك ميلدك حاسم بعواذ طاو شبيري آمين بدل قاشي وشماشد إيث باذي خزن تدحقوثا مصالح وطلبخ من آلها مارت كل تدب لباطاوة وبني تصبيثة خدمي قاميح بدل كل كنشان خوبا وقديش يا لدئتا قد اشتقى ثوليقي مصالح وطلبخ من آلها مارت كل تدم كملي زون طاوت قديش وثاي وقبل من مريا أمود ملكانا بثرة خاي بدل دخرون الطواني ثامط مريم ثلت قدشتا يما دي شعم خلصانا ومخهيانا مصالح وطلبخ من آلها مارت كل تدروحت قدشاد شريل بقاوحا ومقادشلن بنعمتيحهم كامل بقاوان عجبوني ومثبت بقاوان حقوثح كل يوماثت خايان آمين بدل دخرون دنوي ودشليح وسهد ومودياني مصالح وطلبخ من آلها مارت كل هذا بقاوذ صلاواثاي وبقاوذ حشايا وذلان عم إما يموت طاوا وخلصونا ومخشخلان الدخران يبريخة والملكان يبيخاي وحقاني ملكوث هذا شمية آمين بدل دخرونات بابواثن قديش مار غريغوريوس ومار باسيليوس ومريو آني سبسقوب وملبان حقوثا مر يعقو ما ربرم كل ملبان قاش حقاني مصالح وطلبخ من آلها مارت كل تدبس لواثاي مطلباي بيشان طرتا حقوثا نظفت ديول بانا توديثاي ودهيمان وثايب كل يتقدش تقاثولي قول خلص تدعى الماء بدل دخرانات بابا واثن هو يمن حقاني انا عد مثلي بلطلي من اذي علما
بهيمانوثا آدي تحقوثا وبتوديثا عدلتا صالح وطلبخ من آلها مارت كل تتشار وشاوق طالي نزن واثا يقناها يمخشخ لاي لبساما امت كينه وزديق انا يدش بيري تعجبوني بدل هذه اثرى وعمار ديح وبدل هذه ماثا ويتا وبقاواح وبدل هذه بيثا وخالد غمديح بالزودن بدل هذه كنشان صالح وطلبخ من آلها مارت كل تدمفت منا بنعمتي حربة ونهبة وزرستة وكبنة وموثانة وكل مرد واثة بيشاثة أنا يدي لدرقولة بغرة بدل أنا أيدي لا يطعي من هذه أيمان وتتحقوا ثوري لي فخاث السطانة صالح وطلبخ من آلها مارت كل تد مدر غشيمو ثد لبي تد يذيد خيل آلها باب تحقوا ثوب برونح عيشو عمشي حماران بدل أنا يدي ليكريه بكرهان عسق وكبيشي مجرب من روح بيشاثة صالح وطلبخ من آلها مارت كل تدم شادق طالي ملاخذ رحمود بسموثة تتفاقد باسم مدرمن وعاين ومساليلي بكبير وثد نعم التح ورحميح بدل مسكين وفقير ويتم وارملياثة ومعذب ومشقي وعيقد روح حديث بآذي علمام صالح وطلبخ من آلها مارت كل تدم دابيري بنعم التيح واخل غمي بمرحمن وثيح ومساليلي بحنين وثيح مخالصي من آود ممطلي كبير وثدعوا لهم صالون اطلبون من آلها مارت كل تداوتون طالح ملكوثة كهنة وعم قديشة اطلبون من مريا آلا خيلانا من كل حلبوخون من كل عقيانوخون من سبب دالها بابل حنين مرحمانا ومرحبانا لق عاجب ليلة تدم سكرك والتيح إلا تدم توبة القيبح وخيا قامع بالزودانا كم واجب تدم صالح وشكرخ وسغذاخ ومشبحخ وميقراخ ومعلق الخاء لها باب صغيدة مارت كل بقاود مشيع وذلوم وطاوة وخلاصة تقيا ناثن داون كامل من نعمتي ورحمي وحنين وثح الخرثامين مطلب واشتيخ انت ملاغد شلامة ود رحمك طلبخ ليل ويوم كل يوم تتخاين شينا أمينة تأيت وخايد لحطاهك طلبك تفاقوثة حبا أو الحزاقات كاملوثة بتماموثة روحة قدشك طلبك أنا دحطا أنا يدق عيني خاين وقمر ظلاله ثوخ طلبخ من القيب وخمريا رحمد مريا وحنين وذعب دايم وثب كل عدانك طلبخ من القيب وخمريا ناثا ذغذابك مسافخ ليت باب برونة وروحة قدشا لباك طالوخ مريان لا
لاخ مريالا حيل ثان مغعلينان بغرين ونبشاثا من نخمارا والاهن شالينان شقانة حوبة وضحطايا ولان بطيبوثق ورحميك أخدم عارض كل عدا مارت خول أورا روحة قدشان العالمين أمين يارم قلق شبع كل عما لا لا قديشة قديش بخياني وشبيح بيثوثي ورامة مع اللاي من كل بالاهوثي
كان قديشا ومرقد من عالم مودينان وسخذينان ومشبحينان بقل عدا مارت خول آوا وورا وروحة قدشا العالمين بارخ مار أركين رشيكون لسياميذا وقبل بركة بشيحة زاية تشمش تخون ملكوثة دشمية خد شلمن نوشاثا العذا إيمانوثا دشرارة بشيحة زاية تشمش تاخ كد شلمن نوشاثا العذا إيمانوثا قمرتا دتليثا يثاخ مشبهتا كلا بحذا يثت حبا نشود نسيق لا تجبحتا ويقارة ثوديثا وصغدتا بقل عدا مارت خول آورا وروحة قدشا العالمين الحاثوز عثرا الحاثوز عثرا كذبا حشد مران وحشا وحطار العيري وناشا وتعير ميثي دقويرين من طوري نقكات زمر شوحا لورا دد تحتي ومطولاثا بقيسا اتلي وقع بيثقى لحيا وزع الأرعاء والأشمية كلي أولد شيء بيم آثي وأسريعا زايد باخي معدي بقو بخيم والمثل ما رد خايم قرش آدم قد ما
أبي ويمي خشوت وليدي وانا تهيب طوري ورش رمياثا خدي قدنا شاشي ذانا تهيب طوري ورش رمياثا خدي قدنا شاشي ذانا التحبار يا نشقة ليلة دم أحجاري وخمايا خير بقاوى ناث الصيون كل يورشان شو الخايا خير بقاوى ناث الصيون كل يورشان شو الخايا زيلا يوما شبر دماريا حشانا وينغ بنتا طلب لشكله قريل السيرة كليفوني غزيم يوقرتا قلب لشكله قريل السيرة كليفوني غزيم يوقرتا لك بس مالي هو يغبنتا وربي ريم سوقلتا دللتي القيب دبابا برشتي لا طالح براتا دللتي القيب دبابا برشتي لا طالح براتا أيو داوي برزد مالك شيمون طيلة تشبحتا مالي قالوا قوم زمورا أذي لابرات خزرتا مالي قالوا قوم زمورا أذي لابرات خزرتا كليثا مريم خوث صليوة مشتي خولم ببخايا دمرنا شار ليوة ومراوايا حالويا
يمي أوف يا يمي لا ما زيدت عقاني بس باخيات يمي وقارتا دمخ جناثري قميني بس باخيات يمي وقارتا دمخ جناثري قميني بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. نسجد لك أيها المسيح ونباركك لأنك بصليبك المقدس افتديت العالم. الهذيان، واللي ما يعرف بالضبط شنو معنات الهذيان، هو اضطراب خطير شلون ما يعرفه العلم، اضطراب يصير بالقدرات العقلية واللي
تؤدي إلى أن يكون الفكر مشوش وقليل الوعي بالبيئة المحيطة بينه. تكون عادة بداية الهذيان سريعة وقد تستمر لساعات وربما لأيام كثيرة. هذا ما يقوله الطب عن الهذيان. الأسباب والعوامل اللي تؤدي إلى الهذيان هي أيضا كثيرة. قد يكون مثلا يحدث بسبب مرض مزمن أو حاد، أو أن يصير الهذيان بسبب حمى. تعرفون عندما ترتفع درجة الحرارة تأثر على الخلايا العصبية، وهذا يؤدي إلى أنه تبدي الخلايا العصبية تموت، وآثار موت هذه الخلايا هو عدم قدرة الإنسان أن يتواصل بشكل منطقي مع البيئة المحيطة به أو مع الناس اللي محيطين به. أيضا الهذيان قد يصير بسبب تغيرات كبيرة بالتوازن الأيضي يسميه. والتوازن الأيضي هي عملية معقدة كثير تصير بالجسم، سببها مجموعة من العناصر والمواد الغذائية، ويجي على رأسها الصوديوم اللي يلعب دور كبير في كثير من الخربطة اللي تصير عند الإنسان، من مستوى الحمى البسيطة إلى حد الأمراض الخطيرة والمستعصية. أيضا الهذيان قد يصير بسبب عدوى من فيروس، خاصة شو ما كان عندنا فيروس كورونا اللي أدى بكثير من الأشخاص أن يهذون، أن يتكلمون أمور ما هي أمور منطقية ولا لها علاقة بالحقيقة والواقع. أيضا الهذيان من أسباب الهذيان أنه قد يصير نتيجة لتدخل جراحي عند الإنسان. من بعد العملية الجراحية أحيانا الإنسان يهذي، يقول بعض الأمور، وهذه الأمور تكون خارج وعيه وسيطرته. بالنتيجة أيضا الهذيان قد يصير بسبب الإدمان على الكحول أو على المخدرات. هذه هي أسباب منطقية علمية طبية، ماكو أي واحد يقدر يشك بأنه حاصل تحصيل كل هذه الأسباب هو الهذيان. خروج الإنسان عن أن يكون في تماس واقعي مع الظروف اللي موجودة حواليه. أيضا الهذيان قد يصير بسبب قرب موعد الوفاة. من خبرة شخصية بسيطة، كثير أحيانا نلتقي بأشخاص منازعين وهم على فراش الموت، وعادة قبل ما تحدث الوفاة بفترة جدا بسيطة نشوف بأنه هذا الإنسان عادة ما يهذي ويبدي يتمتم بعض الأمور اللي شلون ما قلت وراح أقول دائما ما تمس أي شيء هو موجود في الواقع. اللي ما يعرف هذا الرجال، هذا الشاب المعلق على الصليب يسوع، واللي ما يعرف شنو معنات سر الفداء، بالتأكيد راح يحكم ويجزم 100% بأنه هذا الرجال دا يهذي، دا يتكلم بعض الأمور اللي هي ما إلها أي علاقة بالواقع. وقد يكون هذا الرجال اللي ما يعرف شنو معنات سر الفداء قد يكون عنده حق، لأنه من واقع خبرة علمية وعملية وشخصية قد يعتقد بأنه هذا الرجال يسوع دا يعاني من الألم، والألم هو كفيل بينه
أن يخليه أن يتمتم بعض الأمور هو على الصليب. لا ننسى بأنه من حقه يسوع بالنسبة للأشخاص اللي ما يؤمنون بسر الفداء، من حقه يسوع أن يهدي، لأنه كان له عنده فد إيمان قوي واعتقاد جدا قوي بأنه شعبه اليهود اللي هو إجا على مودهم راح يسمعوا له وراح يمشون وراه. لكن للأسف يسوع يواجه الأمرين، جهة تقول أوشعنا لابن داود، وجهة تقول خلي يروح هذا المزعج، هذا الشخص المزعج اللي كان يتكلم ويقول أنا راح أسوي كذا وكذا. صدمة يسوع بهالموجتين اللي دا يواجههم بالتأكيد تخلي من بعضنا أن يفكرون بأنه الكلمات اللي تلاها يسوع من على خشبة الصليب كانت هي مجرد هذيان لا أكثر ولا أقل. أيضا لا ننسى بأنه ترك تلاميذ يسوع ليسوع وهو في أمس الحاجة إلهم يخلي من هذاك الشخص أن يستسلم للشيء اللي صار ويبدي يتكلم كثير من الأمور اللي هي مجرد توه بوه. أيضا أي واحد بينا ما يقدر يتحمل الإهانات اللي استوعبها هذا الرجال المعلق على الصليب، وهالإهانات عشر من هالإهانات إذا احنا نصادفها في حياتنا اليومية راح نقوم بالهذيان بشكل طبيعي. كل هذا الكلام، كل هالمقدمة بالتأكيد تراود الأشخاص اللي ما لهم أي منطق ولا قناعة بسر الفداء، واللي يقولون دائما لنفسهم ويمكن على الملأ بأنه ايش جاب بالك أنت وصعدت على هذا الصليب، وعلى شنو أنت فاتح إيديك على هالخشبة وده تهدي هذا الهذيان اللي ما نعرف شنو هو بالضبط. ينقل لنا الإنجيل لوقا 3 كلمات قالها يسوع على الصليب. الأولى والثالثة هي كلمات موجهة إلى أبونا الله الآب، والكلمة الثانية هي موجهة إلنا إحنا، وراح أكون أكثر دقيق، هي موجهة للص التائب أو نسميه قياس ديمنا أو اللص اليمين. والوعد اللي قطعه يسوع لهذا الشخص هو على الصليب، فيقول له الحق أقول لك ستكون اليوم معي في الفردوس. هذا نقرأه في لوقا الفصل 23 الآية 43. بهالكلمات ال3 اللي هي جزء كبير من عدها موجه إلى الله الآب والآخر موجه إلى الإنسان، يستدعي يسوع الآب، وما يستدعينه فقط وإنما يصغي يسمع إلى شنو راح يقول إلى أبوه هو في أمس الحاجة إلى وجوده. الكلمة الأولى اللي يقولها يسوع على الصليب يقولها مباشرة من بعد ما يبدأون الضباط والجنود الرومان اللي موجودين تحته بالضبط، واللي هو دا يشوف مجريات الحكم كله بالضبط. يقول هذه الكلمة من بعد ما يبدأون بأن يسوون فد قرعة سخيفة على مجرد ملابس كان يلبسها هذا الرجال. يكتب لنا القديس لوقا ويقول: ولما وصلوا إلى المكان المعروف بالجلجلة صلبوه فيه والمجرمين، أحدهما عن اليمين والآخر عن الشمال،
فقال يسوع: يا أبت اغفر لهم لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. ثم اقتسموا ثيابه مقترعين عليها. أريد منكم وترجاكم أن تدخلون معايا في هذا الجو. شخص معلق على الصليب ودا يشوف كل هالكم من الأحداث، واللي هي كلها أحداث سلبية، كلها طاقة سلبية موجهة له. هو ما كان سوى أي شيء بهؤلاء الناس. شو راح يكون موقف هذا الرجال من على الصليب؟ الصلاة الأولى اللي يرفعها يسوع إلى الآب هي صلاة تشفع بطلب يطلب بينه يسوع المغفرة لجلاديه. يسوع ما يطلب فقط يا أبتي اغفر لهم، يسوع دا يطلب، لكن يسوع ما يتوقف فقط عند الطلب. شلون ما احنا كثير من الأحيان نتوقف عند الطلب، والطلبات اللي احنا نقدمها في كل لحظة نحس بيها بأنه دا نتكلم مع أبونا. الله يعرف بس شنو هي طبيعة هذه الطلبات اللي يمكن ماكو عقل بشري حتى يعقلها. فكم بالأحرى إذا كانت الحكمة الإلهية تطلب أو إحنا نطلب من عندها أن تسمع لصلواتنا. يسوع حتى وهو على الصليب يعلمنا شلون نصلي، شلون نطلب. يسوع ما يطلب فقط، ما يقول فقط يا أبتي اغفر لهم، يكمل يسوع ويتشفع إلى هؤلاء الأشخاص اللي دا يهزؤون به ويقول: لأنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. لا يعلمون ماذا يفعلون هي السبب اللي راح يستشهد بيها الابن بطلبه إلى الآب على اللي صلبوه. وهذا السبب هو الجهل. الجهل اللي هو آفة هذا المجتمع، وعدم المعرفة هي تخلي من يسوع أنه ما يتوقف فقط عند الطلب، وإنما يبدي يتشفع لهؤلاء الأشخاص اللي هو دا يعرف كل الزين بأنه ما دا يعرفون إيش دا يسوون. يسوع ما يطلب إلا يطلب ويتشفع، يصلي من أجل الآخرين، لأنه ببساطة هم أشخاص جاهلين جهلاء. نقولها في المزمور دائما، نقول: عما سخلة ولاوى حكيمة. شعب جاهل ما يعرف بالضبط شلون يحكم عقله، شلون يتصرف إزاء هالعظمة وهذا الابن المدلل اللي موجود على الصليب. راح تستغربون إذا أقول لكم بأنه الجهل أحيانا كثيرة يخلي من الله أن يترك أبواب الملكوت أمام الإنسان. أعيدها مرة ثانية. الجهل أحيانا كثيرة يخلي من الله أن يفتح أبواب ملكوته على مصراعيها أمام الإنسان، لسبب بسيط، أنه هذا الشخص مدى يعرف بالضبط شنو هي المسألة. بالضبط شلون ما صار مع قائد 100 اللي كان موجود تحت الصليب، واللي أسهم في عملية أو في تنفيذ حكم الإعدام على هذا الرجال بشكل ناجح جدا، من لحظة إلقاء الحكم على يسوع وإلى لحظة اختيار شمعون القيرواني وإلى لحظة وصولهم إلى الصليب وتسميره وتعليقه على الصليب. كان هذا قائد 100 ده يعرف بالضبط شلون يطبق الأمور اللي مناطة إلى أن يطبقها. مع هذا قائد 100 يقول ويتساءل عندما يشوف
كثير من الظواهر اللي تصير أمامه فيردف حقا كان هذا الرجل بارا، لقد كان ابن الله. الجهل، المشكلة العقيمة اللي موجودة عند الإنسان هي اللي تخليه بكثير من الأحيان أن يضيع المشيتين. كثير من الأحيان للأسف إحنا، ومن ضمنها المناسبة المباركة اللي نعيشها بنوع من العاطفة العابرة، خلينا نتساءل ونقول أمام كل هالأمور اللي رتلناها كلتنا سوا، وأمام هذا المنظر، وإن كان منظر يحاكي المنظر الحقيقي، يا ترى احنا اليوم ايش قدمنا لهذا الشخص المعلق على الصليب؟ إذا كان مجرد قائد 100 وثني روماني ما يعرف بالضبط شنو الله، جاهل بكل معنى الكلمة، في النهاية من استدرك الواقع قال لقد كان حقا هذا ابن الله، كان هذا الرجل بار. هذه هي تعزية للأزمنة البشرية كلها، ولكل الناس اللي للأسف مستمرين بجهلهم، للجلادين وللي يعرفون كذلك، يعني للي أدانوه عن سبق إصرار وترصد، راح يقيم الله جهلهم أساس لطلب المغفرة، لين راح يعتبر جهلهم هو اللي يتشفع لهم واللي يخليهم يدخلون إلى باب الملكوت. لكن نتساءل اليوم وإحنا بهالزمن، يا ترى بهالساعة المباركة ليش ما كل يوم مسيحيين جاهلين دا يلعبون الورق هنا وهنا؟ ليش ما كل يوم مسيحيين جاهلين اليوم دا يشربون نخب بعد نخب ودا ياكلون أمتع الأكلات وربهم اليوم معلق على الصليب؟ مع يسوع احنا نقول يا أبتي اغفر لهم لأنهم لا يعرفون ماذا يعملون. وهذه هي حقيقة صلاة الكنيسة اللي توجهها إلى الإنسان الجاهل. أنتم تعرفون في مجمل صلواتنا الطقسية، في مجملها كلها ما هي موجهة إلى أنفسنا فقط، لأنه في مجملها يقع بها فعل الرحمة، وفعل الرحمة ما يقع للشاطر أكثر ما يقع للجاهل، للي يخسر حياته في سبيل بعض الملذات. كلتنا ككنيسة نتوجه بصلاتنا من أجل الآخر اللي هو مدى يعرف بالضبط الدنيا وين ماشية اليوم، والكنيسة ايش تحتاج من عندها اليوم. هذه كانت أول صلاة يقدمها يسوع إلى الآب، ويحاول من خلالها أن يستسمح الآب بطلب وبتشفع بنفس الوقت. شوفوا لي رجال ابن رجال يعرف هو بأحسن حالاته الصحية والعقلية، يعرف يطلب لآخر الشيء اللي طلبه هذا الرجال المسكين، هو ديعاني من كل اللي ديعانيه. نقدر نقول على هذا الشخص دا يهدي؟ بالتأكيد إيماننا المسيحي يسوينا أو يخلينا مقتنعين بأنه بالفعل مع قائد 100 راح نقول حقا كان هذا الرجل بار، كان ابن الله. الصلاة الثانية اللي يقدمها يسوع وهو من على خشبة الصليب ما يقدمها للآب، وإنما يحاول أن يعبر هذا الشيء إلى الإنسان، إلى الآخر. هي كلمة رجاء واستجابة لطلب من واحد من الرجالين من اللصين اللي كانوا موجودين، الواحد على يمينه والآخر على يساره. يسوع يعرف وهو على هالحال
بالضبط الإنسان التائب منه هو. يسوع قادر على تمييز التوبة حتى وإن كان معلق على خشبة الصليب. وإحنا بكثير من الحالات ما نعرف نميز ما بين الحلال وما بين الحرام، ما نعرف نميز شنو هي حاجاتنا وشنو هي حاجات الله اللي طالبها من عندنا، ما نعرف نميز شنو هي أو شلون إحنا نقدر من خلال النعم اللي الله انطانا إياها شلون نقدر نعبر إلى الآخر. يسوع بهالحالة المزرية يعرف بالضبط، ان بدل ما يدير باله على نفسه ويحاول أن يبقي على قيد الحياة لأطول فترة ممكنة، يسوع يعبر عن هذا الأفق ويحاول أن يشوف الأشخاص اللي موجودين حواليه، إن كان أكو فرصة للتوبة فهو جاهز ومستعد لتقديمها. يتخطى يسوع جواب أبونه، وفي العادة يسوع ما يقدر يطلع من طوع أبوه. على الصليب يسوع يتخطى هذا الشيء ويحاول أن ينطي هالأحقية لنفسه بطلب هذا الرجال عندما يقول له: الحق أقول لك ستكون اليوم معي في الفردوس. يسوع مدى يطلع من شورة أبوه. يسوع وبهذه الحال التعبانة والأليمة يسوع يدخل في سر الآب، لأنه هو والآب واحد. الآب مساوي للابن في الجوهر. يسوع من على الصليب يعرف بالضبط بأنه إن طلب التوبة والمغفرة لهذا الشخص بالتأكيد أبوه راح يكون راضي عليه. على هالأساس يفتح أمام هذا الرجل أبواب الملكوت ويأكد دخوله هو أيضا مع يسوع إلى ملكوت الله. من على الصليب وباتجاه هذا الرجل يسوع راح ينطي الخلاص، يمنح الخلاص. الخلاص هذا اللي يبدأ بالإصلاح. يا ترى احنا مقررين من وراء العيد نسوي شوية إصلاحات لنفسيتنا؟ منو هذا اللي بينا اليوم كنخلى على عاتقه انه من بعد هذا العيد راح اسوي كذا وكذا وكذا من الإصلاحات اللي أنا بحاجة إلها حتى أكون شخص صحيح في الجماعة، حتى أنتمي إلى جوهر الجماعة، إلى أن أكون أنا والجماعة واحد، ما نكون اثنين ند، واحد ضد الآخر، الواحد يمين والآخر يساري، نكون واحد. ما تعتقدون إحنا مزاولتنا لهالأعياد بهالنوعية والركاكة والعاطفة العابرة تخلينا دائما أنه نطلع ونقع في نفس الأخطاء اللي اعتدنا أن نقع بها، لا بل أحيانا ونتجرأ حتى نسقط في أمور أكبر من حجمنا إحنا البشر. يسوع من على الصليب، أنا دا أريد أسوي لكم مقارنة بسيطة بين حالتنا إحنا اليوم جالسين ما عندنا أي مشكلة ولا حتى أظفرنا مجروح، وبين كل المعاناة اللي دا ياكلها هذا الرجال، لكن رغم كل هذا الشيء ما فقد الإدراك بخلقته، بالخلقة اللي هو مدعو أن يسويها الإصلاح. دا يستمر في عمل الإصلاح وبمنح الرجاء للآخر، وإن كانت في الدقائق أو في الساعة 25. راح أتوقف عند الكلمة الثالثة واللي يسوع يتلفظها قبل موته بلحظات، وهذه الكلمة هي موجهة لله الآب.
يخبرنا الإنجيل ويقول: وكانت الساعة نحو الظهر فخيم الظلام على الأرض كلها حتى الساعة الثالثة، الشمس انكسفت وانشق حجاب الهيكل المقدس من الوسط، فصاح يسوع بأعلى صوته وقال: يا أبتاه في يديك أسلم روحي. قال هذا ولفظ الروح. انت روحا للعالم، ما تركنا يتامى وراح. لفظ روحا يعني انطانا من نسمة الحياة اللي تخلينا واللي تنعشنا وتنعش وجودنا البشري، رغم انه الله الابن مات. يقدم لنا لوقا الإنجيلي بهذا النص علامتين جدا مهمة بالسماء، وهالعلامات مستحيل تصير مع بعضها البعض إلا لأنه أكو فد شيء جدا كبير. الأولى أنه السماء راح تفقد بريقها، راح تفقد لونها. والثانية هي مكان حضور الله، هيكل الله راح ينشق الحجاب من الوسط. موت يسوع بهاللحظة ما هو إلا مجرد حدث كوني. كثير مرات احنا عن طريق السوشيال ميديا نسمع إلى ترهات وإلى أقاويل ومنشورات ما إلها أي علاقة بالعلم، والمشكلة بسبب جهلنا نصدق هالأمور. فيقولون أكو نيزك راح يضرب الأرض، وأكو مذنب راح يمر عن طريق الأرض، ونهاية العالم شلون ما كانت بالألفية نهاية العالم راح تتوقف عند 2000. وللأسف كثير من الناس، ويمكن التاريخ العالمي اللي كثير من عندنا كن قراه، راح يتطلع إلى قصص وروايات لأشخاص بالفعل آمنوا بأنه الكرة الأرضية راح تنتهي بمجرد وجود ظاهرة كونية تافهة لا أكثر ولا أقل. في موت يسوع تحدث الظاهرة الكونية، واللي هي أنه السماء راح تفقد نورها. يعني موت يسوع راح يحرك الطبيعة اللي خلقها الله الآب حتى تبكي على يسوع. الخلقة لنفسها اللي الله الآب سواها البارحة، واللي كملها وجملها وشافها بأنه كلها حلوة وحسنة عند نظره، إجا الإنسان بظلم وبمؤامرة دنيئة حاول أن ينهي كل هذا الشيء. موت يسوع يحرك الطبيعة كلها، كل ما بيها من كواكب ونيرات وسماء وإلى آخره، في سبيل أنه تخاطب هذه الطبيعة، وكأنه هذه الطبيعة دا تخاطب خالقها اليوم اللي هو معلق على الصليب. عدا هذا، موت يسوع ما هو فقط ظاهرة كونية بقدر ما هو ظاهرة ليتورجية طقسية. وعندما أقول ليتورجية يعني يسوع اليوم دا يعلن بناء هيكل جديد مكون من جسده ودمه المراق من أجلنا احنا. انتهى عهد الهيكل الحجري، البنيان الاعتيادي اللي انتم بنيتوه. راح أشق حجاب الهيكل، يعني راح أسوي من نفسي أنا المعلق على الصليب، راح أسوي من نفسي هيكل جديد لكم انتم. هذه بحد ذاتها هي ظاهرة ليتورجية تخص تقديس الإنسان، وهذا الشيء اللي يجمع الشعوب كلها مع بعضها البعض. اليوم احنا ليش مجتمعين؟ بدنا نحتفل باللي خلى من نفسه أن يكون جسد ودم، أن يكون من نفسه ذبيحة حية كاملة مرضية عند الله.
خلال هذه اللحظة راح تجي صلاة يسوع يا أبتي في يديك أسلم روحي، اللي هي صرخة استسلام ودليل على أنه هذا الرجال حتى في اللفظة الأخيرة اللي راح يلفظها هو مدرك لسر الآب، هو يعرف بالضبط من هو الآب ومن هو بالنسبة للآب عندما يقول يا أبتاه في يديك أسلم روحي. يسوع يؤمن فعلا بأنه الله ما راح يتركه. هذا التضرع الأول يا أبتاه في يديك راح نشوفه عند يسوع من كان صغير مراهق عمره 12 سنة، وقت اللي ضاع من مريم من أمنا العذراء مريم ومار يوسف، من جو شافوه شوية تكلموا معاه بكلام يمكن هزوا شوية، ليش ضعت من عندنا يا ابني؟ كان جواب يسوع بهذا العمر، بعمر المراهقة، العمر اللي للأسف كثيرين من أولادنا اليوم ما يعرفون وين يمشون ولا مع منو يمشون ولا على شنو يتربون. كان هذا الشخص المراهق بهالعمر عرف شلون يجاوب أمه وقال ألا يعقل أن أكون في بيت أبي، أبويا هذا. شوفوا هالجدلية الحلوة من الإنسان يعيشها وهو في خضم أتعس حالاتها، إن كانت هذه الحالات هي نفسية أم جسدية. وقت اللي كان مراهق عرف شلون يجاوب، وقت اللي كان من على الصليب في آخر لحظاته عرف شلون يخاطب العالم. يسوع من على خشبة الصليب عاش بغمر من الحب وملء من العلاقة البنوية مع الآب، واللي راح تحيي صلاته بالنهاية. فإذا كلمات يسوع ما هي مجرد استشهاد، بل هي قرار حاسم. يسوع يسلم ذاته إلى الآب بفعل الاستسلام الكامل. كلمته هي صلاة تسليم الذات لله الآب بملء الثقة والحب. أخوتي وأخواتي، كلمات يسوع على الصليب وخلال كل ما عبر يسوع من حياته الأرضية تحمل لنا كثير من التعليمات المهمة، وماكو أحسن من هذا الوقت أن الكنيسة تذكركم بهالتعليمات. يسوع اليوم من على الصليب دا يدعو كل واحد بينا أن يتجرأ وأن يسوي مثله، أن يلتفت هالالتفاتة العجيبة اللي يتجلى بها حب الله لواحدنا الآخر. هل إحنا مستعدين أن نلتفت لبعضنا البعض بمحبة أخوية كاملة؟ هذا هو السؤال اللي يتركه لنا هذا الرجال اللي لفظ أنفاسه قبل شوية. من خلال الصلاة من أجل اللي يخطئون إلنا واللي يهجهجونا واللي دائما يحاولون أن يكسرون من معنويات، نتوجه إلهم بالصلاة. شلون ما توجه يسوع مو بالصلاة فقط، وإنما بالتشفع من أجل هؤلاء الناس، بالذات هؤلاء الأشخاص الجهلاء. هل إحنا قادرين على أن نغفر دائما للآخرين ونسمح بأنه نور الله يتجول بحياتهم وينير قلوبهم من خلالنا إحنا، أم نكون مجرد أشخاص عتمة، أشخاص حجرة عثرة أمام الآخرين؟ موت يسوع على الصليب يدعونا أن نعيش هالالتفاتة، التفاتة الرحمة والحب نفسها اللي يظهرها لنا الله، خاصة عندما نصلي في كل قداس ونقول اغفر
لنا خطايانا كما نحن أيضا نغفر لمن أخطأ إلينا. يسوع في هاللحظة المشرفة من حضوره بيناتنا بالجسد يجعل من ذاته بكليتها بين أيادي الله. لذلك يدعونا أنه مهما تصعب مشاكلنا أنه نتذكر دائما أنه أكو اللي يتشفع لنا، لا لأجل شيء إلا لأجل أنه إحنا أشخاص جهلاء للأسف بكثير من الأحيان عندما نتقرب إلى الكنيسة. خلي ندير شوية بالنا على نفسنا، خلي نعرف بالضبط جهلنا هذا شنو اللي سبب ليسوع. جهل الأشخاص المحيطين بيسوع خلى هذا الرجال بالظلم يرتفع على هذه الخشبة، بالظلم. يا ترى احنا يوميا ايش قد نخلي يسوع مرتفع على هذه الخشبة؟ هذه دعوة إلنا من خلال هذه الأيام واللحظات المباركة إنه نعيش بفرح. صح أغلبنا لابسين ملابس سوداء، لكن مع هذا السواد أكو هناك ضوء موجود في نهاية النفق، وهذا الضوء ما يقدر أي شخص أن يعاينه إلا أن يكون في حضرة الآب وأن يسلم نفسه إلى الله الآب. هو يقول: يا أبتي أسلم في يديك روحي، آمين. كريا ليسون كريستيان ليسون كريا ليسون يا مارني شعم شيحام يا مارني شعم شيحام يا بابا لاش ميانا يا بردالام خلصان ادعى الماء يا روح القدس لها يتلي ثايوثا قد اشتغلها يا يشعد بشلم زبنة بطلاثي زوزم يا يشعد كبلم خل الأقلاث التلميذ ديح يا يشعد خل بصحى أم التلميذ ديح يا يشعد برك لبستان الزيثلم صلويم
يا يشعد ويلا ديثح اختحال الدمام يا يشعد كم مسخم له ملاخام يا يشعد بشلم سب يمن يوذا من شقتام يا يشعد كم كتفي لغول أمواثام يا يشعد كم شوقي لتلميذ دي عرق لاي يا يشعد بشلم قيمة قم حنان وقيابا يا يشعد بشلم خيام نود البثواذيح يا يشعد السذلي اللي حساذوثت شقرام يا يشعد قطيلي اللي حدين دموثام يا يشعد رقلي برصو بعزايام يا يشعد كم شاوق لبطرس وكم ناكيرم يا يشعد بشل نبل الجيبت بيلاطس وذاث حصيرم يا يشعد بشل مسليمن هيرودس يا يشعد بشلم قوبيا برقوليح براوام يا يشعد اختيل مساب بعولان يا يشعد كمل وشي لجول تقرمز يا يشعد كما خيل بلاغ بخشيوثا يا يشعد دريلك ليلتك والريشيح يا يشعد بشلمخ يبقى نيام يا يشعد اطلب لي وذايا الصلاويح يا يشعد بشلم سبيا العجبونات وذايم
يا يشوع دمع ذبل وشيلم يقرا دصليوام يا يشوع تبشلم وشلخا من جليح يا يشوع تبشلم بصمر القيسا دصليوام يا يشوع تبشل سحيقا بدال بشاثان يا يشوع دم قدب لي الليح وذايم يا يشوع دش إش لي فيات دور خري شيء الليح يا يشوع تبشل لومة بريش وكانم يا يشوع دمرز اللي حقيا ستشبم يا يشوع دم قول ملكوث يحتقيا سد يمنم يا يشوع دم سبيل يمي احتمار يوحنان يا يشوع كيمياوي لخال خوي خام اللورتام يا يشوع دختيله الموثاد صليوام يا يشوع تبشل خريز برمحام يا يشوع دبلط لي من دبني حدم او مايا يا يشوع دبقوح الشحم بسمله بريناثان يا يشوع دبقو موثح شكلي نهير دشميا يا يشوع تبشل من خثم رش قيسا دصليوام يا يشوع تبشل قوير بقور خاثام يا برخد لا بخيدي لطين احطا هدع المام يا برخد لا بخيدي لطين احطا هدع المام يا برخد لا بخيدي لطين احطا
ادعى الماء كريا ليسون ثاني ثم خستسلق والتهديا شقل من أبو سمارة كدانت كيلة شاريري من قيد اختياس يامين قروان تشفد ماري وعلي شقل من أبو سمارة كدانت كيلة دمشانيري من شفر يا ابن آمين قروان لقلاصة مالي وخلصاني بشتا بريقة خلاص العلم كليح شقل من نين بصمارة كدانت كيلة الشعر من نين قيدت بيشاث يامين ولن يا مريا لا يشمشيحا تعويل سامة من يقعدمت وياسد من رمثة أنا يدخشقنا يدم خليهم حنطي وقواري بغرو قديشة تسقطهم كاسة نظرت مريم سلطة مراحم اللي مخشق هذا وصلوات حامين
صوت صارخ من أعلى جلجلا، صوت صارخ من أعلى جلجلا، صوت صارخ من أعلى جلجلا. إلهي إلهي لماذا تركتني؟ صاح الشعب كله، فليصلب فليصلب مكلل بالشوك مأخوذ للصلب كشاة سيقا للذبح. ساقك خلا ومرارا، اقترعوا على ردائك، رفعوك بين اللصوص، نادوك ساخرين. خلص نفسك يا هدم الهيكل وبنيه بثلاثة أيام إن استطعت. طال الحربة في جنبك، دمك طائر على يديك، يجري سيلا من قدميك، مسمار على الصليب. يا أبتاه اغفر لهم لأنهم لا يدركون ما يفعلون. بصراخ عظيم شق حجاب الهيكل، أسلم الروح، أسلم الروح.
قريوة يمي بخيا مريرة غزيا موتي قريوة يا شعبي وصاحبي أين عادون أيمان أين الوفاء بالحب والوداد والرضوان كالقاتل والعدو دفعتموني للهوان وما بين للصيد صلبتموني عريان يا مريم أمي نحبك يزيد أدمعي ارحميني اسكتي اتركيني وارجعي يا أبتا لماذا تتركني بوجعي خنقتني الحسرات وتمزقت أضلعي شي حاين خن مريرة تعيش دريا قرى شي حاين خن مريرة تعيش دريا قرى يا إيشا يا إيشا يا إيشا ملكة بهرة
شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى يا إيشو يا إيشو يا إيشو كم صلويلو شوي قمنا شيوخ تلميذو هم أخني أو دنيو جميع قباخخ قم قرو شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى يا مريم يا مريم يا مريم حشانيثا شارك لنبقى كريوثا طلبت بس مخ بخرثا شو حادي شام ملكوثا شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى شيحاير خن مريرة تعيشو دريا قرى في طريق الجلجثة قد سار يوما سيدي والجنود تسعى كي تخلي الطريق إذ تزاحم الجميع ليروا كيف يكافأ صديق كان ينزف حبيبي بصياط ضربوا وبتاج الشوك ربي ملكوا بصراخ الهازئين وبحكم موت العار كرموا في طريق الجلجثة سار إلهنا الحبيب سار طوعا واختيارا للصليب قبل يسوع الموت من أجلك ومن أجلي في طريق الجلجثة سار الحبيب إلى صليب مثل شاة ساق ربي للذبح أخذوا وهو المسيح الذي انتظروا
وحزنه للغدر فقال ما جنبه المطعوم. في طريق الجلجثة سار إلهنا الحبيب، سار طوعا واختيارا للصليب. قبل يسوع الموت من أجلك ومن أجلي. في طريق الجلجثة سار الحبيب إلى الصليب، بدمه الكريم غفر للآثيم، بصلبه في أورشليم. الحبيب سار طوعا واختيارا للصليب. قبل يسوع الموت من أجلك ومن أجلي. في طريق الجلجثة سار الحبيب إلى الصليب. حبيبي أيا من لأجلي جرحت وعني ذبحت بأيدي الخطاة، أراك حبيبي بذنبي صلبت وكأسي شربت وأنت الإله. حبيبي أيا من لأجلي جرحت وعني ذبحت بأيدي الخطاة، أراك حبيبي بذنبي صلبت وكأسي شربت وأنت الإله. أراك حسبت مع الآثمين، فتاج من الشوك فوق الجبين، ولص يسارا ولص يمين، وأصوات جند لك قائلين لتنجو إذا كنت أنت الإله، لتنجو إذا كنت أنت الإله، لتنجو إذا كنت أنت الإله. هوانا وعارا ومرا سقوك ولم يعرفوك ولم يعلموا بأنك من أجلهم قد أتيت لهم وارتضيت بما قدموا. هوانا وعارا ومرا سقوك ولم يعرفوك
أتيت بما قدموا وأنك من أجل كل الأنام بصبر تحملت كل الألام وذقت العذاب ومر السقام حبيبي لكي تمحو عني الآثام تجرعت كأسي وأنت الإله تجرعت كأسي وأنت الإله تجرعت كأسي وأنت الإله حبيبي وأنت الذي ما فعلت رديئا جعلت لأجلي رضيت كشاة تساق إلى الذبح سرت وكاللص صرت أيا سيدي حبيبي وأنت الذي ما فعلت رديئا جعلت لأجلي رضيت كشاة تساق إلى الذبح سرت وكاللص صرت أيا سيدي فيا لي من آثم معتدي ويا لك من غافر مفتدي تدق يداه فداء يدي فماذا أرد لك سيدي وأنت العلي وأنت الإله لك القلب أهدي طول الحياة لك القلب أهدي طول الحياة فماذا أرد لك سيدي وأنت العلي وأنت الإله لك القلب أهدي طول الحياة لك القلب أهدي طول الحياة ثورنايا نخرايا اشلم شخرة عايني عمادي أذم قبيا
وقرايا باللقان يخرج صليوي وايد قرية وتبشمي نكرتي وقعرقت مرخي طوال يا شمون كم شركتي بقو حشي طنخ يقرو ثم خاصي يا ولدك مخورتي انش الصيون برخثا قوب خيا وعدد ياثا بخيارا ملك خاثا برخ الطورا برخاشا كلي تلميذي قريوة شت لي شباك الصيدا شوق لي كل ما دقنا لي رخشي باثر يلباني خامنيكم سابيني وواخناكم ناكري ومني رقلي مطوش لي لا طمئ مرارة طميلي خامنيكم سابيلي وواخناكم ناكري مني رقلي مطوش لي لا طمئ مرارة طميلي لبش بغير روحك بيوة كل ياخذ دصليوة يمي بخيا مريرة خزيا موثي قريوة لبش بغير روحك بيوة كل ياخذ دصليوة يمي بخيا مريرة خزيا موثي قريوة
فأخذوا يسوع وعروه له ويستهزئون به، ثم نزعوا عنه الرداء ومضوا به للصلب. وحبيبي وحبيبي أي حال أنت فيه، من شاشاك من مناك، من ذا الأمر شبيه. يا حبيبي أي ذنب قد صنعت أو كريم، أنت مجهود جريح، ليس فيك من شفاء. كنت في البستان ليلا والحاشا مني الطراب، هكذا صليت حتى عرق من سكى. أبتي أبتي قد أتت الساعة، مجد ابنك لكي يمجدك، فيهب الحياة الأبدية للذين وهبتهم له بالسلطان الذي أهديتني. وما الحياة الأبدية إلا أن يعرفوك ويعرفوا المسيح الذي أرسلته، ويعرفوا المسيح الذي أرسلته، ويعرفوا المسيح الذي أرسلته، ويعرفوا المسيح الذي أرسلته. على الأرض رفعت إليك المجد، فمجدني الآن يا أبتي، لأني أظهرت اسمك للعالم وأتممت العمل يا أبتي.
لتكون فيهم المحبة، لتكون فيهم المحبة التي إياها أحببتني، وأكون أنا فيهم، وأكون أنا فيهم. أيها الآب القدوس، أيها الآب القدوس، أنا آت إليك، أنا آت إليك. في الحق قدسهم، في الحق قدسهم، قدسهم. أبتي إني أسلم لك ذاتي، فافعل بي ما تشاء، ومهما فعلت بي فأنا شاكر لك. إني مستعد لكل شيء، وأرتضي بكل شيء. ليس لي رغبة أخرى يا إلهي سوى أن تكمل إرادتك فيا وفي جميع خلائقك. إني أستودع روحي بين يديك، وأهبها لك يا إلهي بكل ما في قلبي من الحب، لأني أحبك. ولأن الحب يتطلب مني أن أهب نفسي، أن أودعها بين يديك من دون ما قياس، وبثقة لا حد لها، لأنك أبي. اتعرش شوخ بقام ليكون
تغور يا دار يا خوي ومن ذما خش أو بخوم بصوام وور العال بشنا وعوالي ومن دماغ دانو يا بخيوي خوشو يا نقدو قلقا يا وقبخوي ومن دماغ ارحمني يا الله بعظيم رحمتك وبكثرة رافتك أمحو مآثيمي المجد لله في العلا وعلى أرض السلام
وحيدة كنت فأصبحت رفيق دربي، حزينة عشت وحبك فرح قلبي، فلماذا أبتعد بسبب ضعفي، ولما لا أقترب بمحبتي، فلماذا أبتعد بسبب ضعفي، ولما لا أقترب بمحبتي. أشعلت بنور صليبك قلبي الغافي عن حبك، فامتلأت نفسي من روحك عندما قلت جسدي ودمي منحتك. عرتني خطيئتي فألبستني ثوب الحياة، خدعت بكلمة فصرت لي كلمة الحياة، فلماذا أسعى من أجل مشيئتي، ولما لا أعود بندامتي، فلماذا أسعى من أجل مشيئتي، ولما لا أعود بندامتي. أشعلت بنور صليبك قلبي الغافي عن حبك، فامتلأت نفسي من روحك عندما قلت جسدي ودمي منحتك، جسدي ودمي منحتك، جسدي ودمي منحتك. لا لن أرى حبا أعظم وأقوى من حبك فوق الصليب يا سيدي، اخترته طوعا وهو عقاب عادل لآثم متمرد. لا لن أرى حبا أعظم وأقوى من حبك فوق الصليب يا سيدي، اخترته طوعا وهو عقاب عادل لآثم متمرد. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك، كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك، كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. في الجلجثة في الجلجثة فوق الصليب في الجلجثة. لمنا وعيرنا بطرس بالجبن يوم أنكرك، كلنا قد قلنا خائن ليهوذا حين أسلمك. لمنا وعيرنا بطرس
بالجبن يوم أنكرك. كلنا قد قلنا خائن ليهوذا حين أسلمك. ونحن اليوم أمام الناس نستحي بك ننكرك. بقطعتين من النحاس مثل يهوذا نسلمك. نحن اليوم أمام الناس نستحي بك ننكرك. بقطعتين من النحاس مثل يهوذا نسلمك. ورغم ذاك نحن نراك تنسى أساك بحبك المتجدد. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك. كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك. كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. في الجلجثا في الجلجثا فوق الصليب في الجلجثا. الجمع كان ينادي لبرابس يطلق بالإفراج. صلبك كان مطلبهم أن تجلد أنت بالكرباج. الجمع كان ينادي لبرابس يطلق بالإفراج. صلبك كان مطلبهم أن تجلد أنت بالكرباج. حاكموك عيروك حملوك صليب العار. بين لصوص علقوك أيها القدوس البار. حاكموك عيروك حملوك صليب العار. بين لصوص علقوك أيها القدوس البار. ورغم ذاك نحن نراك تنسى أساك بحبك المتجدد. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك. كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. كشاة تساق للذبح لم تفتح فاك. كنعجة صامتة اقتادوك للصلب هناك. في الجلجثا في الجلجثا فوق الصليب في الجلجثا.
ارتثى فوق الصليب يا حبيبي كم لقيتنا ممن تمادوا في إيذائك وقد غفرت أثام يا سيدي كم كان قاسيا موت الصليب العار وقبل أن يحملك حملته يابا وقبل أن يحملك حملته يابا هل كل هذا يا إلهي كي تعيدني إلى حماك أحيا معك وتعزيني يا ليت قلبي يدنو منك فأفوز بك أحيا لأجلك أمينا خاضعا لك يا سيدي كم كان قاسيا موت الصليب العار وقبل أن يحملك حملته يابا وقبل أن يحملك حملته يابا
استاذدي انشاينا يا خطية ثق مغم طيلوخ قويا مدى ذوقنا ويطلع نمود أخا وباذي عالمعايانا تدرخ شاخ برخاديوخ دصلي وما خهيانا شمون كل أخون مهمنا بخون طالح ماري روثا وخورون الحسافيلا دي شعيل بحقوثا ديخ من اليوثيح اختيله دريش يحبقومك كي خوثا بغرح كل شوخ لبله قش يوثدم خياثا بش لكل حخا جرحا قدم صلمح قويلا من مخايا كل عزريقا وريش يحبقوكت وخريزا طن خطياثا دع الماء لروشان يحبقومو كاخا اشتيقاكم محموخ بارا تنخرد لا جوحادا بحقوح الشهريشة جري لديثح مخدمة للرواين بنطابة كم أريل مخدوة جملي اللحم ثاني كم كتفي لبقى خولد بيداث حموخ يسيره باسح مخيلي بلا طوم بين اثر الزيل دود سهذ لي
طالح بقود وقلي وون استاذات كل بريه كم جلدي لبقام جيه موس ولا يباثي حبروقه وين استاذت مالاخه وبهرت كل يزديقه كم كالليل بقوك توه ليث طالح عايانا كم خيل بقوقني مخنا شوي ذقنا
خلصانة معجبة قراخ يا ماران وايد بصورة دوذبة كنت عشت رب وثوق تطاني تيحطاهن تدم بسمة كل كيوان بوكي وقديشة صلحتان من بابا يا إيشو جريحة كله مالي بدايلو لث حزوة ما مرانا بش من دادي خزخلو طويرة طويخة دار حمل طويرة طويخة دار حمل شتيقة وماريرة لبو يمشي حمران سنية باليهودا يدم مخجرية منخذ لخ شبرو عليا تدم خلص دعا المجهية تدم خلص دعا المجهية ريش صليوك خيرا الليح روني قويلة بقاو الدمي تويرو بغرح ويشا كمي خالص قيانو خقاري الليح خالص قيانو خقاري الليح يم خلصانة تكون نيناشة رزقة ومخية اللي تباثى كليلة كتوك كم داريلو خالو مرارا كم مشتيلو خالو مرارا كم مشتيلو ما قاهاتا قمنا شغلو ومن لبان ما رح تخلو قاود عوادا ما شقر اخلو طالت موثا كم سبخلو طالت موثا كم سبخلو
أنا الأم الحزينة وما من يعزيها فليكن موت ابنك حياة لطالبيها. أم يسوع قد بكت فبكت ناظريها فليكن موت ابنك حياة لطالبيها. لها في على أمتي قتلت راعيها فليكن موت ابنك حياة لطالبيها. ناح الحمام على تشتت أهلها فليكن موت ابنك حياة
قامت مريم بنت داود إذا اليعود تندو بابنها المصلوب بأيدي الجنود رمح الحزن غائص في نفسها ومن ألمه غابت عن حسها ثم فاقت الوالدة وصاحت يا ولدا. حبيبي حبيبي يا ولدا خاطبني كيف أراك عريان ولا أبكيك يا ابني أوجاعك حرقت أكبادي آلامك خرقت فؤادي أحياة لوالدتك يا ولده بعد موتك. يا أم يسوع بنت الآب الأكرم يا عروس الروح القدوس الأعظم أشركينا بألم فادينا زينينا بنعمة بارينا لنخدمك مديد الدوام على الأيام والأيام.
كيف أنسى دام ذا الجنب الجريح كيف أنسى سيدي الغالي المسيح كيف أنسى دام ذا الجنب الجريح من رآني في هواني فأتى طوعا إلي من فداني واشتراني كاسرا قيد يدي من رآني في هواني فأتى طوعا إلي من فداني واشتراني كاسرا قيد يدي كيف أنسى قلبك العافي الكبير من عفى عني وعن جرمي الخطير كيف أنسى قلبك العافي الكبير من عفى عني وعن جرمي الخطير فمحى كل ذنوبي وابتدى عهدا جديدا وملا بالروح قلبي فغدا قلبي سعيدا فمحى كل
بكيت علني أغسل روحي بالبكاء ظنا مني أنني حامل ذاك العنا يا شموع عالمي حزني وندمي المسيح افتدى روحي بروحه بالصليب غافرا للحياة واهبا ليجزي ذبيحة للآب المبجل. يا شموع يا شموع اسألي عني دموع كم بكيت ليسوع في تلك الليلة أمر البكاء كم بكيت علني أغسل روحي بالبكاء ظنا مني أنني حامل ذاك العنا يا شموع لا تنطفي أظهر الحزن الخفي ليسوع ذاك الوفي خنته بخطئي أحرقي لما مضى من خطايا أحرقي واصلبي روحي مع ابن أمي مريمي. يا شموع يا شموع اسألي عني دموع كم بكيت ليسوع في تلك الليلة أمر البكاء كم بكيت علني أغسل روحي بالبكاء ظنا مني أنني حامل ذاك العنا يا شموع أدركي قلبي المنسحق اجعليني ألتقي بيسوع ليتك تعلمي أنني خاطئ بحقه فهو من خلصني بالصليب انقذني. حنانا حلي رحمانا كنواشي بكساوي خير يوم لي
الشاء باخوام خطارا بعصولاي وخرطا ذنكرم قد قارب حشام جوي سكري بزما كريم ويلي معاي طوال درتت بيت قيابا فشلي نخرايا برونا دنكري كبا رشحالة لبش بانلا قدمي والي كذبا بعرف لطالي مشيحي ذنبر خام من لي مرجان لبيك قابل لي لبرو ونادي يحطيلي ولا حنين حنانا
خوث ضصلي بخيا مريم دمك ما جريا عزيزي شومتو لتيا يبروني ويا حالو يا إذا ضبرت صيوان واقرا زرزوق كيوان بذنتي شدمو شبراني عزيزا دبن خرستا كتو برشوخ بق باخا شميا اللي بتلاخا وطالي لبش جون يا خال برونك طالع بمايان ويسلكم محمد صهوان دافع دمع جرايان لقمت يا الليح طايان بردني بنهايا قرول اللي حشونايا بشاوق العلمام ويقذان بلبي دريا نورة حب قرين وحشادي رخلين غير منك ما شاء لتي
مش الخمج الحشول خايا برق الناشم بن خابا بغري حمد اليا بخرة كل بير يا ثا لبدي مخبري ناثا يبكون يا ثا ويمخ بشلبا قاثا يا إيشو بهرا آدني خيلي وقوتي ويا كاني جوانقي وشبيري عزيزي والتيمم قدال النخ اشتيقا كموخ هرك خزيانك شابه يبروني علويا شموخ مرت مصر كمنوب للنور قم هيرودس كما أرقى النور ورخا كيم طال النور قويلة بدمك خزي النور شمشة وصهرة وشماياثا لوش خشكة وعوم لوثا كوخ وبهور بخير
يدك المثقوبة ربي تسبيني، تشعل في أشواقي وحنيني، وتذكرني بأنك في يوم من أجل قسيت لكي لا تشقيني. يدك المثقوبة ربي تسبيني، تشعل في أشواقي وحنيني، وتذكرني بأنك في يوم من أجل قسيت لكي لا تشقيني. وخلاصي من الموت بسبب أنك ضحيت كيما تنجيني. لم يثنك موت أو ألم، كنت مشغولا بأنيني. لم يرهبك هول العار، مجروح حتى تشفيني. لم يثنك موت أو ألم، كنت مشغولا بأنيني. لم يرهبك هول العار، مجروح حتى تشفيني. يدك المثقوبة ربي تسبيني، تشعل في أشواقي وحنيني، وتذكرني بأنك في يوم من أجل قسيت لكي لا تشقيني. يدك المثقوبة ربي تسبيني، تشعل في أشواقي وحنيني، وتذكرني بأنك في يوم من أجل قسيت لكي لا تشقيني. لم يرضك أن أبقى حزينا، أحببتني ربي قبل التكوين. أتبعك ربي ومسيحي، أنت معتقدي وديني. أعشقك أنت ويديك، في كفك ربي خبيني. أتبعك ربي ومسيحي، أنت معتقدي وديني. أعشقك أنت ويديك، في كفك ربي خبيني. لم يثنك موت أو ألم، كنت مشغولا بأنيني. لم يرهبك هول العار، مجروح حتى تشفيني.
أتبعك ربي ومسيحي، أنت معتقدي وديني، أعشقك أنت ويديك، في كفك ربي خبيني. أتبعك ربي ومسيحي، أنت معتقدي وديني، أعشقك أنت ويديك، في كفك ربي خبيني.
شحوخ عموقة ميقراد خطياثان كاسا مريرة اشتلو دلقناها كاسا مريرة اشتلو دلقناها يا بير العيني يا لبي وهوني يا شمشة وسهرة مهرة تقياني يا شمشة وسهرة مهرة تقياني هل جلست في هدوء ونظرت للعلا وتأملت صليبا بين أرض وسماء فوقه الحب تجلى بجراح ودماء صافحا عن صليبه بصلاة ودعاء صافحا عن صليبه بصلاة ودعاء يزيح الجبال ينادي تعالى بصوت يهز الضمير يشيع السلام ينير الظلام فيبصر حتى الضرير مسح الدمع السكيبة من عيون البسطاء نازعا حزن الحزان زارعا فيهم عزاء غافرا كل الخطايا شافيا من فيه داء رافعا كل البلايا دافعا عنك الشقاء رافعا كل البلايا دافعا عنك الشقاء يزيح الجبال ينادي تعالى بصوت يهز الضمير يشيع السلام ينير الظلام فيبصر حتى الضرير هل تذوقت سلاما ونعمت بالفداء من مسيح بدماه علم الدنيا العطاء افتقر وهو غني حتى يغني الفقراء جاء للعالم نور فإذا الكون ضياء جاء للعالم نور فإذا الكون ضياء يزيح الجبال
الجبال ينادي تعالى بصوت يئس الضمير يشيع السلام ينير الظلام فيبصر حتى الضرير فيبصر حتى الضرير. ورخد صليوة مخي يا حبيوة هلي مرق خطالي كل حشة وكل كيوة إيشو يا محياني موث خلص لقياني ما يدب نخجقتا سملي كل كرهاني قروش لي مار الجبوخ طاشي لبأن جرحوخ طاب يو يغذقياني نور الشبيع حبوخ كروش لي مار الجبوخ طاشي لي من جرحوخ طاب يو يقذقياني نور الشبيع حبوخ هلي سهم مرؤوخ هلي الطمن حشوخ هلي صليوخ قشيا تبرأن مادت النوخ يقرا دم خياثا كل رب صدق لاثا طنخ يا براي كشوقانت بشاثا دم خنطيب الأوبرا وذلل بخلبوخ اللي دمث خيبا قيمن بشوحة أموخ دم خنطيب الأوبرا وذلل بخلبوخ اللي دمث خيبا قيمن بشوحة أموخ
بصوتوخ ما تخر كلنا شوثا دمي كم زون النوخ بلتي معو يطلوخ لا مر بيتا بالصوتوخ ما تخر كلنا شوثا دمي كم زون النوخ لولا الصليب من أنا يا سيدي لولاك يا فدي حياتي من أكون لولاك كنت تائها في ظلمتي وكان قلبي غارقا تحت الديون فأنا لك ولغيرك لن أكون فأنا لك ولغيرك لن أكون ولأجلك كل تضحية تهون ليس مثلك من يحبني بفؤاده الحنون ليس مثلك من يحبني بفؤاده الحنون لولا انتظاري لمجيئك القريب لولا رجائي في حياتي في السماء لعشت طول العمر في خوف مذيب من الغد المجهول في ليل شقاء فأنا لك ولغيرك لن أكون فأنا لك ولغيرك لن أكون ولأجلك كل تضحية تهون ليس مثلك من يحبني بفؤاده الحنون ليس مثلك من يحبني بفؤاده الحنون
عرق ليكون لايكم شوقي لي أم تلميذي لغزلي لا بقى يا لم بقرانا بث عدانا دعوقانا خذ قبلي من سناي أن أعوذ بي بشغشيه كيبك ياني لم بقير إيمان دقري لنكير يم خلصاني أعوذ ديل طالوخ بشرابا ليلي جرحي هم لصلي إلا عوذ بوكيوا كم سبخلي قدور أخلي لبخ بقش يوثد لبان شقنا بوهات حالي نوثا طالا كل خاين توثا على طريق الصليب مشيت خلف حبيبي في ظله مطمئنا فنلت خير نصيبي به مطمئنا نلت خير نصيبي على خطاه مشيت ومصاليبي أتيت وبالمسيح اكتفيت مرافقي ورقيبي مرافقي ورقيبي على طريق الصليب مشيت خلف حبيبي في ظله
مني وكل ضيق مريب وكل ضيق مريب على طريق الصليب مشيت خلف حبيبي في ظله مطمئنا فنلت خير نصيبي. هو المسيح رجائي عوني وكل عزائي مخلصي من شقائي ربي أخي ونسيبي ربي أخي ونسيبي على طريق الصليب مشيت خلف حبيبي في ظله مطمئنا فنلت خير نصيبي. يا أيها التائهون عن دربه غافلون في سيرنا رافقون على طريق الصليب على طريق الصليب على طريق الصليب مشيت خلف حبيبي في ظله مطمئنا فنلت خير نصيبي.
قسوة الحياة أنت لنا رفيق أعنا يا يسوع أنر لنا الطريق إننا في احتياج لوعدك الوثيق إننا في احتياج لوعدك الوثيق. آخذا صورة عبد صائرا في شبهنا هكذا ابن الله أخلى نفسه من أجلنا تاركا مجد السماء ساكنا أرض العنا واضعا نفسه طوعا لفداء المبتلى رجل الأوجاع مختبر الأحزان مجدا له نراه مكللا بالمجد فوق ذرى الأكوان يسوع. كان مرآه رهيبا مفسدا دون الورى وهو كالجاني يساق بعد جلد وازدراء ثم مثقوب اليدين دمه الغالي جرى غاسلا عنا الخطايا مانحا مجد الذرى. رجل الأوجاع مختبر الأحزان مجدا له نراه مكللا بالمجد فوق ذرى الأكوان يسوع. كيف مذلولا مهانا بيننا الرب بدا في عيون العابرين مستحقا للردى وهو مجروح لإثمي قابلا عار الفداء شافعا في من أحاب
بخلاص للمدى. رجل الأوجاع مختبر الأحزان مجدا له نراه مكللا بالمجد فوق ذرى الأكوان يسوع. ذا رجل الأوجاع مختبر الأحزان مجدا له نراه مكللا بالمجد فوق ذرى الأكوان يسوع. يمشيحة ويستاذي ليه بدنا شنوخ كبلي بصالو يقاموخ طلب لي تخزنوخ لبي مليا مقناة في لي دمر النوخ كنت لباثي قاموخ خبلي تخرموخ. خيري بصلي وخيات خيري عذابوخ لك بستلن دمر النوخ شد خيطالوخ كاسد عذاب اشتلوخ قاول لولوخ واللي خخورة طالوخ مذبت لي ميمنوخ يمشيحة ويستاذي ليه بدنا شنوخ كبلي بصالو يقاموخ طلب لي تخزنوخ لبي مليا مقناة في لي دمر النوخ
باثقة خبرة خير مو يعيشون سببا قويل بقدمو ثلم أثواثا اللوخ لكن خشوة خلوخ خشوة يا صديقي ولتنش خطيثة ريشي وقوش وقانق لتخشى مريثة يمشي حاوي يستاذي بدنا شنو قبلي بصالو يقامو طلب لي تخزنو لبي مليام قناث اللي دمر النوم قمت لباثي قامو خبلة خير مو شمرت اشتيل مايا من ابو الصبيا قيا سواح الطايا بملكوث خيره تخرون ولا طالب دمع زكايا ولخماد نخف المرومة بقرى زحضيرة يمشي حاوي يستاذي بدنا شنو قبلي بصالو يقامو طلب لي تخزنو لبي مليام قناث اللي دمر النو قمت لباثي قامو خبلة خير مو يمشي حاوي يستاني بدنا شنو قبلي بصالو يقامو طلب لي تخزنو لبي مليام قناث اللي دمر النو قمت لباثي قامو خبلة خير
إذا تركتني صاح الشعب كله فليصلب فليصلب مكلل بالشوك مأخوذ للصلب كشاة سيقا للذبح ساقك خلا ومرارا اقترعوا على ردائك رفعوك بين اللصوص نادوك ساخرين خلص نفسك يا هادم الهيكل وبنيه بثلاثة أيام إن استطعت طعن الحربة في جنبك دمك الطاهر على يديك يجري سيلا من قدميك مسمار على الصليب يا أبتاه اغفر لهم لأنهم لا يدركون ما يفعلون بصراخ عظيم شق حجاب الهيكل أسلم الروح أسلم الروح ما من حب أعظم من أن يبذل الإنسان نفسه عن أحبائه ما
مش من دافي خزخلو طويرة طويخة لا رحم طويرة طويخة لا رحم شتيقة ومريرة لبو آيت بارايا جبارة قليل وبقارة قم كهنة وريشانة دبرانة أرانة إلا أنيس ميلي خوشا وخلم طيلاي آيت يا ماري حتى بدنا دوقنا تخاتر حطاير لا تخيروخ عقانوخ شيلوخ كد خني شويقلوخ تاكلي شد بشلوخ بقيالوخ يا إيشو جريحة كله ماني بدايلو لسحز وما مرانا مش من دابيك خزخلو طويرة طويخة لا رحم طويرة طويخة لا رحم شتيقة ومريرة لبو آيت يا قرى مركوة كلها بقوكتوة كسغذخ طال وخبحوبة كسغذخ موم قد لبا قالوا خمارا سنيا يم خلصانة معجبة قيروخ يا ماران وايد بصورته دوذبا كم طاشت ربوثو تطاني تيحطان تدم بسمي
مليثا بخيت قرية لبرونا كمرت ماري روثا يا كاني وعزيزا حول اللي يبروني كم يتمتي بقمريثا لبش ليلي سولايا خايت أماني بشي يا عزيزتا لباخيان لبيك خازن نيدم كمالي لي أني حاشي موقف لغاية لبي زين دموع بجرايا قوين وخك خازين حاشا قريش وخك ليلة دقيت وين يبروني وايد مالكا يعيش بحنين وثا قايدك طلبت من بابا شاوق خطيثات وذايد صالح شمية